السلام عليكم البنات، صباح الخير. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وباحوال طيبه ان شاء الله باذن الله. دابا غنقدم لكم واحد الوصفه اللي هي ديال البرد، اللي بحال الحلوى كتجي كتاكلوها، اللي هي تصلح للحرق باش ما كيبقاش ديك الجرح ديال الحرق. وهذا هنا حطينا سكينجبير الطري اللي كيتحك، ماشي اللي مدقوق عند العطار، هو هنايا. وهنا هذا الحامض، وهذا عسل، هذا عسل الحر، ولكن راه مع البرد دابا كيولي هطله. غندير انا هاد المعلقه هذه ومعلقه اخرى، يعني 2 معالق ديال العسل. ونخلط كلشي، وغندير تقريبا هاد معلقه ثاني هي هكا 2 معالق ديال هذا. وهاد الكاس هذا نص كاس ما كاملش ديال هذا. غنردو يطيب فوق البوطه 10 دقائق حتى يبدا بحال كيتكرمل شي شويه بحال هذا، وانا كنحرك باش ما يتحرقش. وعاد غنوريكم كيفاش غنصايبو ان شاء الله باذن الله. المهم حنايا طيبناها المهم 10 دقائق ولا حتى يولي اللون ديالها بحال هكذا. هاد اللون غيولي حمر، ها شتيو حنا حطيناها صفر، دابا ولا اللون حمر. هنا غندهنو هذا بسكويته بلديه. هاد الطبيسين اللي غنديرو فيه حنا كله غندهنو بزيت البلديه، لان حتى الزيت البلديه راه هي صحيه في هذا هكا. وغادي ندردرو عليه هاد الكوك. غنديرو بحال هكذا، هاي هكذا. راه مازال خصها تبرد شويه، ولكن انا ما عنديش مشكل. اللي بغاها باش تجيه مقادي خليها شويه تزيد تبرد، تخافي تخليها تبرد وتصايب لك على سميتو، على دير على تلصق على هذه حيت العسل. ها هي كتهزو كدردو عليه هكا، كتهزو دردو عليها هكا من الفوق وكتجمعوها صافي، تخليوها حتى تبرد. ها كتحاولوا تجمعوها، كتخليوها حتى كتبرد. هاي كتجمعها كتجمع. هادي راه ما كتخليش الدواء ديال، ما كتخليش داك البرد وداك الحلق وداك هذا مصاوبه على يدينا وعارفين اشنو دايرين فيها. احنا جبنا هاد الكبيرطات ها هما، غادي نقطوها نديرو لها هكا، نديرها في الكبيرطات هكا، وغنديرها فواحد الحكايه ونخليها. هذه على فكره انها خصها تكرغي وحده في النهار، يعني ما تفوتيش وحده في النهار، لان عرفتي راه ملي كتاكل الا بعدا الا دازت لك وحده في النهار راه مزيان، لان هذا سكينجبير شويه مجهد، ولكن زعما تبارك الله تولي بنادم لاباس عليه كيبرد داك الحرق.
مع دابا كاين غير البرد وكلشي الناس مرض، حتى واحد ما صحيح. اللي شتي دابا مسكين تلقاه شاد الكاشه ولا شاد. دابا مازال غادي تبرد، مازال غادي تبرد تقصح اكثر من هكا. كنتو كتبغوها تقصح بزاف وهذا غتزيدوها تعسلوها شويه صافي. هذا هو المفيد. انا كنت كنديرها كاع كنخليها جاريه شويه، كنديرها في قرعه وكنبقى نهز بالمعلقه، ولكن بهذه الطريقه انا كنت جربتها شحال من مره زوينه. زعما كتجي كتهزي وحده كتاكليها صافي وكتصايب، كتجي هكا صافي زوينه. نتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها ان شاء الله. هذه راه يعني دقه بطله للبرد، لا الصدر لا هذا، غتولي يخرج شي صباوات منكم، غادي تولي بزاف د الحوايج. هذه راه زوينه وتنتمنى انكم تجربوها وتشجعوني باش نستمر ان شاء الله.